السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في القناة. يا ريت لو دي أول مرة لكم في القناة يا ريت تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة وتعلقوا بأي سؤال في التعليقات وأنا هجاوب عليه إن شاء الله. اليأس والاستسلام هما يمكن أكبر مشكلة كانت بتواجهنا أثناء التخسيس، وهما يمكن أكبر مشكلة هتواجه أي حد عاوز يخس. كل مرة كنت بحاول أخس فيها كنت بفشل، كنت بجرب مرة وبفشل وبعد كده أرجع أجرب تاني وأفشل تاني وأجرب تاني وأفشل تاني لحد ما يأس واستسلم واقول لنفسي انا عمري ما هخس، انا هفضل طول عمري تخين، انا كاني انا ماني انا كذا انا مش عارف ايه، ويأس واستسلم. وبعد 6 7 اشهر ارجع احاول تاني ونفس الحكايه، اجرب مره واتنين وتلاته ويأس واستسلم. الحكايه دي فضلت معايا مش عارف 7 سنين. انا اول مره خسيت فيها كان عندي 25 سنه، والتاني مره اللي هي اخريه ديت كنت عندي 32 سنه. 7 سنين من 25 لحد 32. في ال7 سنين دول بحاول أحاول فيهم إن أنا أحاول أخس وأفشل. كنت أحاول مرة واتنين وتلاتة وأفشل وبعد كده يأس وأستسلم، وبعد 7 أشهر أرجع تاني نفس الحكاية. وفضلت على الحكاية ديت لمدة 7 سنين، ودي كانت أكبر عقبة بالنسبة لي. يمكن لو كنت اكتشفتها بدري ما كنتش ضيعت 7 سنين من عمري، بس مفيش حد بيتعلم بالساهل. ما نجحتش غير لما استمريت وكملت، والحمد لله وصلت لهدفي. هو الموضوع شوية عاوز معافرة واستمرار، وانت تركز على هدفك، والموضوع ياخد زي ما ياخد. انا اخدت لي سنة ونص عقبال ما خسيت. في السنة ونص دول ما استسلمتش ما يئستش، فضلت مكمل ومعافر لحد الحمد لله ما خسيت من 190 كيلو ل 90 كيلو. وده كان فيديو النهارده، وشكرا لكم للمشاهدة. يا ريت لو عجبكم الفيديو تشتركوا في القناة وتعملوا لايك وتفعلوا الجرس، ويا ريت تعلقوا بأي سؤال أو استفسار وأنا هجاوبكم عليه. شكرا لكم للمشاهدة ومع السلامة.